مع مختار فلوكات هذه الايمت هذا مالت عندي فيها مشكلة. فما صوت خاصة في الفيتيس الخفيف معناتها بروميير دوزيام كاينو حس تاع حاجة متاع حديدة تحك ولا حاجة معناتها كان حديدة تحك فيها على القاعة ولا حاجة. وزاد الصوت فما هو صوت موجود وقت اللي معناتها نخدم الكونتاكت ما يبانش مليح حال موجود اما خفيف ما خاصة كي نسكر الكهرباء أنا باش نخدمها ونسكرها وش تسمع صوت في الاخر في التسكير. ان شاء الله الصوت يكون واضح. وان شاء الله تعطينا الحل عم مختار. هاي السلام عليكم.